واهلا وسهلا البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير يا ربي. وانتم كتشوفوا هذا فيديو جديد في لاشين. نتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم على خير ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم كيف غتشوفوا انا ما كنصورش بداري، مشينا عند عكوزتي هذا الويكاند هذا. وراكم عارفين مع هاد الايام داز كامله الشتا، صافي غير هاد الويكاند بانت لينا الشميشه، صافي قلنا نمشيو لعند عدوسي. وعدوسي حتى هي دايره بروغرام، قالت لنا انا الويكاند ناويه نمشي لدارهم اللي في العروبيه. وصافي قلنا لا ماشي مشكل، حتى حنا نمشيو معاك. نيت انا توحشت العروبيه وتوحشت الاجواء ديال العروبيه، انا راه كتعجبني الطبيعه بزاف. وصافي وجدنا راسنا. شوفوا الصباح كيفاش دايره دابا، شي كانت شي 8 هكاك. عرفتي شحال بيني وبين 8 ما فقت. المهم حاولت باش نفيق بكري وصافي وهنا شدينا الطريق. نحاول نصور لكم لقطات راه كامله باش تشوفوا العربيه غزاله ديالهم. عرفتوا كامله خضوره تبارك الله هذا العام. قالت لي يا حماتي هذا العام جاي زوين تبارك الله. وصافي كيف كتشوفوا شدينا دابا الطريق. الدار ديالهم عندهم في الطريق ديال والماس. غزاله الصراحه، والله لا غزاله هاد البلاصه هادي. وهنا كنت راكبه مع لوستي، حتى هي مشات معنا هي وراجلها. انا ركبت مع لوستي وراجلها، وراجلي كان سبقني هو وماما، حيت عدوسي غير سادها الدار مشات باش توجد لينا الفطور. وهذه مسكينه الله يعطيها صحتها يا ربي. وخليكم معايا حتى الاخر د الفيديو، وما تنسونيش باللايك وشي كومونتير زوين. فريمون هاد البلاصه هذه غادي تعجبكم بزاف. ونخليكم دابا مع الطبيعه.
وكنا هنا وصلنا شويه بكري مع ديك 9 ونص هكاك. قلت لهم خليوني نتمشى واحد شويه، بقيت كنتمشى هنا في الزيتون ديالهم فريمون ارتاحيت وعاد حلت لي الشهيه باش نفطر. راكم عارفيني انا ما كنفطرش والله الا حتى فاش تمشيت واستنشقت داك الهواء النقي والزوين عاد قدرت ناكل وتحلت لي الشهيه. وهنا من بعد ما عاوتاني فطرنا خرجنا عاوتاني تمشيت شويه في الزيتون وتمنظرت مزيان. وهنا حماتي كانت كتوجد لنا الغدا، دايره لنا واحد القصريه ديال الرفيسه والله الا غزال بالدجاج البلدي، غزاله جات كتحمق الله يعطيها صحه حتى يا ربي. ومن مور القصريه ديال الرفيسه ضروري من كويس اتاي وعاوتاني غادي نخرج. ومن هنا غنكون وصلنا للنهايه ديال لا فيديو. نتمنى هاد لا فيديو يعجبكم وتكونوا استمتعتوا معايا في هاد الطبيعه هذه. الى الفيديو القادم ان شاء الله، باي باي.